اللي يقول الصيف يقول les beignets. جبت لكم une recette très facile، ترميو كاع les recettes اللي عندكم tellement سهله، ديروها وعينيكم مغمضين، يجيو منفخين ملحمين وفارغين الداخل وخفاف قطن. Pour la recette، واش نسحقو؟ نسحقو la boîte تاع مارغرين تكون فارغه، تكيلوها ما دافي، نزيدو مغرفه كبيرة تاع الخميره فوريه ومغرفه كبيرة تاع السكر، نخليهم يتفاعلوا. Entre-temps، في récipient نحطو حبه بيض وجوج مغارف كبار تاع الزيت، نخلطوهم ونفرغوا عليهم الخميره اللي تكون تفاعلت، نخلطو، نبداو نزيدو في la farine، نكيلو بالكيله اللي كينا بها الماء. نديرو الاولى فرينه ونزيدو ال deuxième ونزيدو zeste de citron مع مغرفه صغيرة ملح، و la troisième درت منها النص. لميتها، تخليوها تلصق شويه، تخليوها تخمر، نديغازيوها ونزيدو نخليوها la deuxième fois، ولا تقدروا carrément تعجنوها بيديكم ولا في ال pétrin. هنا درت الفرينة وحليتها على سمك تاع نص سنتيمتر ودرتها على papier cuisson، خليتهم يخمروا نص ساعه. سخنت الزيت على نار متوسطه وقليتهم les deux côtés. نحيو كيما نحطوا ال beignet، نحيو هذاك ال papier cuisson ونقليوهم les deux côtés. كملتهم، رمدتهم في السكر وحشيتهم بالمعجون à l'ancienne. قولوا لي نتوما كيفاش تحبوهم، بالمعجون ولا بالشوكولا؟ ان شاء الله تجربوها وتبعتوا لي تطبيقاتكم. سلام.